Deuxième écriture. Alors pour la deuxième écriture, donc on a les écritures d'abord pour le moment, les écritures trigonométriques. Voilà, trigonométrique. Écriture trigonométrique, شنو هي؟ هي انك كتشد لو زد ديالك، فوالا. ديجا عندنا انا وياكم زد هو اكس بلس اي ايكغيك، وخصنا نترانسفورميوه هنا وياكم لاياش؟ نترانسفورميوه لهذا الموديل دو زد فوا اياش؟ فوا الكوسينوس ديال واحد لونغل زائد اي في السينوس ديالاش ديال واحد لونغل. Ça veut dire خاصنا نديو من écriture كي دايره من écriture اللي هي algébrique vers une écriture qui est trigonométrique. وهنا كاين des étapes à suivre. Alors la première étape شنو هي؟ دونك اول حاجه كنعملوا بلو موديل، اول حاجه كنعملوا باش بلو موديل. لو موديل كلشي كيعرف يحسبوا هو لا راسين دو اكس كاري بلس ايكغيك كاري، بيان سور غادي نديروا لي زيكزامبل. دونك لو موديل دو زد، دونك شنو هو؟ سي اكس على لو موديل دو زد بلس اي ايكغيك على من؟ على لو موديل دو زد. داكور. ابري كنمشي كنشوف في الطابلو هذاك اكس على هاد اكس على لو موديل دو زد، فبيان سور غيكون كتكتب على شكل كوسينوس ديال شي حاجه اللي غنسميوها تيتا، وهذا بوحديتو غيكون كتكتب على شكل شي حاجه اللي هي سينوس ديال تيتا. وهنا تنكونوا دزنا شنو؟ ايغال، كنكونوا دزنا ليكريتور اللي بغينا نكتبوها، صافي دير كنعوضوا هذه بكوس تيتا وهنا سين تيتا. الوغ هذه كنسميوها حنايا هاد الكتابه هذه كنسميوها ليكريتور كي دايره ليكريتور trigonométrique. Ça marche. Donc l'écriture trigonométrique, هنا خاص يكون نفس لونغل، ركزوا معايا الله يرضي عليكم، خاص يكون شنو؟ خاص يكون لو ميم اونغل، هنا لو ميم اونغل، داكوغ، وخاص تكون هنايا بلوس بالضبط، ما تكونش موان، خاص تكون بلوس. اذا هنا غنعطيكم كيلكو ترانسفورماسيون اوزيال الله يرضي عليكم مهمين، غنعطيهم لكم هنايا. لا ترانسفورماسيون اوزيال هي مثلا في شي مثال الا تلاقيتوا مع هذه الحاله، تلاقيتوا مثلا مع كوس تيتا موان اي سينوس تيتا، الوغ تلاقيتوا مع هذه الحاله هذه ما لقيتوش بلوس، لقيتو موان، سهله. دونك ممكن تردوها شكون؟ بلاصه ما تشونجي لي زونغل، لا، يعني حنا كنعرفوا ديجا ان كوس ديال تيتا راه هي كوس ديال موان تيتا، وكنعرفوا بلي سين ديال موان تيتا هي موان سينوس تيتا، ها هي غدير لها بلوس اي سينوس ديالاش ديال موان تيتا. وهنا كتكون رديتي شنو؟ ميم اونغل، هاي لاحظوا ميم اونغل وعندنا البلوس، يعني احترمنا ليكريتور شنو؟ ليكريتور تريغونوميتريك. كاينه حاله اخرى نقدروا نطيحوا فيها، هذه موان كوس تيتا بلوس اي سينوس ديالاش ديال تيتا. الو لا تحسوا دابا هنايا الموان في هذه الجهه، هنا خص يكون البلوس حتى هو، هنا عندكم الموان مي هنا عندكم البلوس. الوغ اللي غادي تشوشي لينا الكوسينوس وما غاتشوشيش لنا السينوس هي الكوسينوس ديال بي موان تيتا، دونك هادو حاولوا تحفظوهم لان غادي نحتاجوهم. كوس ديال بي موان تيتا بلوس اي سينوس ديالاش ديال بي موان تيتا، داكوغ. لان عاوتاني لاحظ معايا مزيان، اون فا تروفي لي ميم اونغل وهنا البلوس وهنا البلوس، صافي دير اون ا ريسبكتي لي نورم ديالاش لي نورم ديال تريغونوميتري ولا ليكريتور تريغونوميتريك. الحاله الاخرى هي انكم غتلقاو موان كوس وهنا غتلقاو موان اي سينوس بطبيعه الحال. الوغ هنا ملي كتلقاو موان في جوج، بلاصه ما ديروا بي موان ديروا بي بلوس، صافي ديروا بي بلوس تيتا بلوس اي سينوس ديالاش بي بلوس تيتا. الوغ هنا كاين دي ستوديون تيقول لك استاذ انا راه مازال ما حافظتش دوك القواعد ديالي، كيتنساو ليا ديال كوس بي موان تيتا سين بي موان تيتا سين بي بلوس تيتا اكسيتيرا. عطيكم واحد الطريقه واعره ما عمركم ما غتنساوها حياتكم كامله. الوغ هنا لي فونكسيون اللي هما براتيك كنخدموا بهم هما هادو كوسينوس سينوس والطونجونت، داكوغ. وهنا غادي نقول لك لي زونغل اللي هما براتيك كنخدموا بهم هما هادو، كاينه موان تيتا وكتزيد ليها بي كتولي هي بي موان تيتا، وكنرد الموان هي بلوس، دونك سي بي بلوس تيتا، داكوغ. وهنا غادي نقول لكم واحد لاستيس زوين نعقلوا عليه الله يرضي عليكم لان غادي تحتاجوها حتى في الكونكورات. دونك عقل على الترتيب، الكوسينوس سينوس طونجونت، وهنا خاص تكون موان تيتا كتزيد ليها بي هي بي موان تيتا وكترد الموان هي بلوس، دونك اللي هي بي بلوس تيتا. هنا كنمشي ديريكتومون كنجي غير الدياغونال، اش كندير؟ جو مي بلوس في الدياغونال، يعني في هذا. لي زوطخ اللي بقاو كاملين جو مي موان. ها دابا حنا هادي عرفناها. واستاذ لاش كتصلح هذا؟ تو سامبلومون ساهله مال. كتصلح على الطريقه، مثلا دابا انا جيت وسولتك قلت لك بغيت استاذ سينوس ديال بي موان تيتا، غادي دير ديريكتومون انت سينوس تيتا، نيشان ديال سينوس تيتا، وغتجي الاشاره ديالك سينوس بي موان تيتا. شنو الاشاره اللي عندنا؟ بلوس، دونك جو في ماتر بلوس بلا ما نمشي عند الدائره عاد نقلب فين جات. كاينه وحده اخرى مثلا طلبت منك كوسينوس بي بلوس تيتا،
vous allez mettre directement cosinus θ نيشان غادي نكتب cosinus θ وهنا غتلاحظوا ملي غنمشيو للطابلو ديالنا cosinus ديال بي بلس θ شنو عندنا الاشاره هنايا موان دونك جو في ميتر موان نزيدو ان اوتر اكزومبل مثلا عندي طونجون ديال بي موان θ طونجون θ نيشان ولكن غنمشي نشوف الاشاره طونجون بي موان θ شنو الاشاره موان دونك جو في ميتر موان داكوغ يعني هنايا بلاص ما ندوخ في ديك كوس بي موان θ ولا كوس بي بلس θ ونشوفها واش موان ولا بلس فهنا غنقول لك من الاحسن انك شنو انك دير هذا الطابلو هذا غادي يهنيك من هذه المساله هذه واخا زيد من بعد ما شفنا هاد لي زيكزومبل وفهمناهم وعرفنا كيفاش كنابليكيو لو طابلو هنا كنعطيو الدراري واحد الشيما فاسيل مثلا كنعطيهم واحد الشيما زوينه دونك تيعقلوا عليها ديال هاد لي ترانسفورماسيون دونك بحال دابا هنايا هاد الشيما كنريزوميوها انا وياهم في حاجه وحده انا غادي نكتبها هنايا بحال دابا مثلا هاد الثلاثه هادو ها هما هاد الثلاثه هادو كنريزوميوهم هنايا بهاد الطريقه هادو تنقولوا الحالات اللي تيكونوا عندنا بلس موان ها هي يعني بلس موان الحاله الثانيه موان بلس الحاله الثالثه موان موان ها هي موان موان اذا في جميع الحالات الا عندك بلس موان فالشونجمون اللي كنديرو هو موان θ الا عندك موان بلس فالشونجمون اللي كنديرو هو بي موان θ يعني بالترتيب مع هذه والحاله الثالثه موان صافي دير كوا صافي دير كندير بي كنرد الموان هي بلس دونك بي بلس θ وهادو الا لاحظتوا هما لي شونجمون اللي كنا كنديرو هنايا تلاحظ معايا مزيان ملي كتكون بلس كوس θ موان سون θ كنديرو شنو كنديرو بلس وكنديرو كوس موان θ دونك ترانسفورماسيون هي شكون هي موان θ ملي كتكون عندنا موان بلس فالترانسفورماسيون اللي كنديرو هي كوس بي موان θ اي سون بي موان θ دونك لونغل هي هادي بحال كنقول كنحيدو الاشارات كندير لهم بلس كنرجعهم بلس والزاويه اللي كندير هي ديالي في الترانسفورماسيون الا كانت عندي موان تاعنا موان فنفس القضيه كندير كنحيدهم كنرد بلس والترانسفورماسيون اللي كنديرو هي شكون هي بي بلس θ داكوغ بعد ما شفنا هذيك نديرو ان بوتيت اكزومبل انا وياكم مثلا دونك ان اكزومبل باش نريغلو الامور دونك الا حطينا مثلا زد قلت لكم انا هي موان زان موان اي اول ايطاب غدير هي شنو هي تحسب لي لو موديل الله يرضي عليك شنو هو لو موديل ديال زد الوغ فهنا لو موديل ديال زد هي لا راسين ديالاش موان زان او كاري بلس موان زان او كاري اللي هي شحال اللي هي لا راسين دو 2 داكوغ سي لا راسين دو كوا سي لا راسين دو 2 هنا غادي نقول لك وعمل لي دابا بلا راسين دو 2 يلا عمر بلا راسين دو 2 شحال هي لا راسين دو 2 غنلقاو هي موان زان سور راسين دو 2 موان زان سور راسين دو 2 اي داكوغ فوالا الوغ هنا الا لاحظتوا معايا مزيان سي كو ملي غادي تجيو الطابلو ديالكم نتوما شنو غتلقاو ملي غتجيو الطابلو ديالكم هاد موان 1 سور راسين دو 2 غير 1 سور راسين دو 2 هي شكون هي كوسينوس بي سور 4 وهنا غنلقاو شنو هنا غنلقاو موان يعني 1 سور راسين دو 2 راه هي موان اي سينوس ديالاش ديال بي سور 4 فوالا داكوغ اذا 1 سور راسين دو 2 لقيناها هي كوس بي سور 4 في الطابلو ديالنا اللي كنعرفوا و 1 سور راسين دو 2 هي سينوس ديالاش هي سينوس ديال بي سور 4 اذا اوترومون دي اون فا افوار كوا بما اننا عندنا موان حنا في هذه الحاله موان اذا شنو هي الترانسفورماسيون اللي غنديرو سي لا راسين دو 2 غنديرو شكون هذه هي θ هي بي سور 4 θ انت عندك موان دونك فوزالي فيغ بي بلس θ يعني كوسينوس ديالاش ديال بي بلس بي سور 4 بلس اي سينوس ديالاش ديال بي بلس بي سور 4 وهنا بيان سور نتوما تقدروا تكملوا الحساب ديالكم فاسيلمون الا لاحظتوا هاي دابا ولات عندنا بلس وهنا لا راسين دو 2 راه هي لو موديل دو زد هنا الا كملتوا نتوما غتجيكم شحال 4 بي زائد بي هي 5 بي على 4 5 بي على 4 وهنا تنكونوا لقينا ليكريتور كي دايره ليكريتور تريغونوميتريك دونك بحال مثلا هذه سي با اون اكريتور تريغونوميتريك لان نو ريسبكت با لي نورم ديالاش ديال ليكريتور تريغونوميتريك باغ كونطخ ملي كديروا الترانسفورماسيون باش ترجعوهم دي بلس وتونيفيو لونغل فهنا تنقولوا اون ا ريسبكتي لي نورم ديالاش ديال ليكريتور تريغونوميتريك فوالا دونك هذا بالنسبه للترانسفورماسيون يعني اون فورم اللي هي الجبريك اون فورم اللي هي تريغونوميتريك ولا ديفيرون كا اللي عندنا هنايا سبحان الله كاين شي وحدين ربما مازال ما حافظينش داك لو طابلو ديالهم كينساوه نفكروا فيهم ماشي مشكل لو طابلو الثاني اللي غنعطيكم هو هذا دونك غنحاول نعطيكم هاد لا سيونس اللي تري امبورطونط دونك هاد المره بالترتيب غتبداو بالسينوسيه الاولى عاد كوسينوس وعاد طونجونت
داكوغ. شنو هما لي زونغل اللي عندنا كنخدموا بهم كلاسيك؟ لي زونغل اللي هما كلاسيك عندنا كاين 0 كاين بي سور 6 كاين بي سور 4 كاين بي سور 3 فينالمون بي سور 2. الوغ كنديروا الترتيب ديالنا اللي عقلتو اللي كنا كنعرفوهم شحال هادي 0 1 2 3 4. دونك عقل عليها كتدخل غير لا غاسين وتقسم على اش على جوج صافي هذا هو لاسيوس. كتدخل لا غاسين غاسين 0 غاسين 1 غاسين 2 غاسين 3 غاسين 4 هي شحال؟ هي جوج. من بعد on divise par 2 0 sur 2 هي 0 1 demi racine de 2 sur 2 racine de 3 sur 2 racine de 4 sur 2 donc il vaut combien? Qui vaut 1. من بعد اش كنديروا الكوسينيوس تنقلبوا البلايص ça veut dire on trouve quoi قلب البلايص دونك واحد مورا شنو جايه racine de 3 sur 2 racine de 2 sur 2 1 demi et finalement 0. شكون هي الطونجون؟ هي السينوس على الكوسينوس. دونك شحال هي عندنا هنا غادي نقولوا 0 على 1 هي شحال؟ هي 0 1 دومي على غاسين 3 سور 2 هي 1 سور غاسين 3 ولا غاسين 3 سور 3. هنا غادي تجيك هي 1 حيت متساويين. هنا غادي تجيك لا غاسين 3 وهنا خلاص غتجيك لانفيني لان 1 سور 0 هي لانفيني. دونك هذا سبحان الله اللي تنسالو الطابلو. اذا ملي تنقولوا غاسين دو 2 سور 2 راه هي 1 سور غاسين 2 غادي نكتب هنايا. الوغ غاسين دو 2 سور 2 هي شكون؟ راه هي 1 سور غاسين دو 2. اذا 1 سور غاسين دو 2 راه هي السينوس ديال بي سور 4 والكوسينوس ديال اش؟ ديال بي سور 4. وكاينه 1 سور غاسين دو 3 سبحان الله شي واحد اللي ما عندوش من الحساب يضرب في المرافق دونك سي لا غاسين دو 3 سور كوا؟ سور 3. الوغ دابا غادي نجيو فينالمون هنايا وغادي نشرحوا لا تروازيام écriture qui est très importante في ناسيونال. دونك لا تروازيام écriture فوالا écriture exponentielle كنسميوها écriture exponentielle. فوالا دونك شنو هي l'écriture exponentielle؟ tout simplement كنجيبوها منين؟ كنجيبوها من l'écriture trigonométrique. دابا من بعد ما شفنا انا وياكم زاد اللي فيها x بلس اي y دزنا لعند من؟ دزنا لعند لو موديل دو زد فاش في الكوسينوس ديال تيتا زائد اي سينوس ديال تيتا. دابا غندوزو لعند من؟ غندوزو انا وياكم لعند l'écriture exponentielle اللي هي لو موديل دو زد. ساهله كنحطو exponentielle وداك لونغل اللي لقيناه هنا كنحطوه بهاد لا فاصون تيتا فوا اي. داكوغ. اذا شنو هي ليكريتور اكسبونونسيال؟ ما هي الا ليكريتور تريغونومتريك مريزوميه. دونك اكسبونونسيال تيتا اي. فهنا غنفهموا بلي ان اكسبونونسيال تيتا اي هي شكون؟ هي الكوسينوس ديال تيتا زائد شكون؟ زائد اي سينوس ديال اش؟ ديال تيتا. هنا غنعطيكم واحد التسميه تكونوا عارفينهم الله يرضي عليكم. الوغ تيتا كيتسمى شنو؟ كيتسمى لارغومون. عقلوا عليها كيتسمى لارغومون دو كوا؟ l'argument de Z. بالعربية كيتسمى العمدة. صافي سي بون. دونك العمدة. دونك إلا قال لك ديتيرميني l'argument de Z راه بحال قال لك ديتيرميني الله يرضي عليك شنو؟ بحال قال لك ديتيرميني ليكريتور تريغونومتريك باش نشوفوا شنو هو l'argument ديال اش؟ ديال Z. الوغ هذا اكسبونونسيال تيتا اي. حاجه اخرى حتى هي مهمه. دونك غادي نقول لكم باللي لو كونجوغي الا كان مثلا زد كيساوي شكون؟ هو لو موديل دو زد اكسبونونسيال تيتا اي. فهنا غادي نقول لك لو كونجوغي ديالو هو شكون؟ هو لو موديل دو زد ما كيتقاش كنمشي عند تيتا وكندير ليها موان صافي. هذا كيتسمى لو كونجوغي في ليكريتور اكسبونونسيال. دونك توجور هذا كيتسمى قلنا لو كونجوغي ديال من؟ لو كونجوغي دو زد. C'est clair? Donc finalement, il a dit que l'écriture exponentielle, bien sûr, quand j'ai besoin de l'écriture trigonométrique, quand le module 2z tel qu'elle est, l'angle اللي عندي هنايا commun, quand je directement. Maintenant, nous allons نكملوا هذا l'exemple ensemble. Il a بغينا مثلا نكملوا هذا l'exemple باش غادي نقولوا لكم على l'écriture exponentielle ديالو. Donc exemple انا وياكم. Donc exemple ديال قبيله نيت. Donc شنو هو لو z ديالي تما راه لاحظتوا؟ z غادي يكون هو شكون؟ لو موديل اللي هو la racine de 2 fois exponentielle. شكون هي بي بلس بي سور 4؟ دونك 4 بي زائد بي هي 5 بي. دونك 5 بي على 4 5 بي على 4. دونك جو ميت 5 بي على 4 وكنديروا اي. فهنا تنكونوا كتبناها سو لا فورم ديال اش؟ سو لا فورم ديال ليكريتور اكسبونونسيال. الا بغينا لارغومون الوغ لارغومون عندنا هو شكون؟ هو 5 بي سور 4. داكوغ. ها هو غادي ندير هنايا. دونك تيتا كيمثل ليا شنو؟ كيمثل ليا لارغومون ديال اش؟ ديال زد موديلو 2 بي. دونك كنديرو موديلو 2 بي ضروري لان كنعرفوا الكوسينوس والسينوس سو سون دي فونكسيون اللي هما بيريوديك دو بيريود 2 بي.
Voilà, donc à de la partie qui m'a arrêté, fait les différentes écritures, les huma algébriques, trigonométriques et exponentielles. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا ردوا البال de la partie في les nombres complexes. Donc les deux parties sont très très importantes وفيهم اللاصق على les écritures. شنو les écritures très complexes بصفة عامة. Donc bon courage والله يوفق وبارطاجوا l'information مع اصحابكم باش يوصلكم ديما جديد.